السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا نغيب أبو درع والقاصر ويا الباب السادس عشر. لو جين ظليت فاتحة حلقي عليها دخلت مثل العصا وتتوعى وتتحلف بيه. طلعت وسدت الباب وراها قبل ما أبدن عليها وجاوبها. هي حاقة زوجة وتغاب علي تغاب علي بس أنا من حبي لعلي صرت أناني أفكر بنفسي وبس لأن محتاجة أمانة. قررت ما أدخل بحياتهم نهائيا وأمشي على أساس أنا خطاب عندهم وبعد سنتين أرجع لخالي وأنسى وأبدأ حياة جديدة وأنسى علي. رب العالمين ما ينسى عبده يمكن يعوضني بالأحسن. عندي ثقة برب العباد ونعم بالله هو أرحم بعباده ومن البشر. ثاني يوم قعدت عادي طلعت ويا باجي نسرين رتبنا البيت وحضرنا الشاي للخطاب بس بيداء كانت تشتغل ويانا. أما هنا أبد بعد ما دخلت بشي بغت قاعدة من نسوان تجي تبارك طول اليوم وأنا أتجاهل علي تماما. أنا طلبت من الله يطلع من قلبي ويخليه إنسان عادي بحياتي. هو تزوج واستقر بحياته. شنو ذنب شي ما أكون عثرة بطريق سعادتهم. الله يسعدهم ويهنيهم سوا. نسرين حست بيا طول اليوم ما حكيت ويا أحد أشتغل على السكتة بدون كلام. نسرين شبيش بنتي شنو اليوم ذابتها على الصامت؟ لجين ما بي اشي باجي بس عندي شوية صداع وباكر دوام وهم كل شي ما محضرة. نسرين تبكي كل شي من ايدك وقومي راجعي دروسك هواي نسوان موجودة تكمل مكانك. لجين دخلت الغرفة وطلعت كتبي وحضرت واجباتي. صدريتي نظيفة بس كويتها هي وقميصها. كملت كل شي بس ما طلعت. صارت الساعة 6 المغرب وأنا بالغرفة. انفتح باب الغرفة ودخلت نسرين قصيدي إذا ما سامع حكاية احكي من وياك. لجين باجي والله ما أبي شي بس تعبانة من الفرة والشغل أو أكو شي تدرين ما أضم عنك. نسرين أحاول أصدقك بس ما علينا قوم يتعشي. لجين طلعت لقيت شيماء هم جاية هي وبتها وجاية تتوضا تريد تصلي. دخلت المطبخ لقيت بيدة وعمتي وحدة تصب تمن والثانية تسم اللحم فوق المواعين. كملوا وشالوا العشاء. فتح باب المطبخ الخارجي ودخل علي. مجرد بابت رجعت أوزع الخضرة في السلال الصغار. بغى شوية يستعجلهم على العشاء لينزلوا موجودة بالاستقبال. آخر شي طلع وأنا بديت أنقل وياهم أكل أسفة. بدأ النسوان يتعشن وأم حسين قالت تعاي يمي تعشي. قلت لها ما أشتهي خالة شبعانة. شي ما رافع حاجبها تباوع لي وتباوع لأمها. عرفتني طلعت صبيت لي معون تمن وخليت موقف فوقه. شوية أكلت خاشوقتين عرفتهم وعرفت ما أعرف آكل تمن بالليل بس ما تفهم لأن الخطاب لازم يطبخون تمن ومرق. رجعوا المواعين أنا صرت أفرغ بيهن وأحطن بالمغسلة. السنج بصف الطباخ والقواري مال الشاي كلها تفور. ما أحس إنها دفعت بس تلاحقت روحي. خليت ايدي على بداية الطباخ لأن طول النهار تشتغل صاير جمر. أحس إن روحي شاغت أصابعي انشوت. التفتت وكان أشوفها شيماء بيدها صابونة تريد تغسل بالسنج. شيماء يا عيني اعتذريني بس بدي أغسل لأن المغسلة صاير عليها ازدحام. واجيت اغسل ايدي هنا ما انتبهت عليش خو ما انشويتي. لجين عديت وقفتي وقلت لها لا ما ابي اشي. ما بدت اسوي سالفة حتى هسه شي يقولون عليه بعدها شي ما عروس وتقابلتي وياها خليني قدام الله مظلومة ولا ظالم. من شافت السين في معين عافتها وراحت قالت عبالي فارغ. هي طلعت وانا طقيتها ركضة لغرفتي. اول ما دخل لزمت ايدي انفخ عليها اطراف الاصابع صايرة بيض من التشوية. روحي شايرة أقمز بالغرفة يمي قلاص ماي خليته بأصابعي بي أحسهن بردا بس من طلعت رجعت يستعمل. طلعت معجون أسنان دهنتهن شوية خف السعي. وما شفت من طلعت شافت ايدي نسوين عز شبيها ايدك. رجعين قلت لها باجي ما بي شي حرق بسيط وخليت له معجون اسنان. سحبت ايدي وتفاجأت من شفته علي غير تنتبهين امشي اخذك للمستشفى يضمدونها الك. لجين سحبت ايدي منه بدون ما باوعله قلت له شكرا ما بي شي خليت معجون صارت احسن. عافني وطلع تحسه اعصاب مو متحمل احد وشوية اجى بيده عصارا انطاها الي وقال خلي منها مع الحروق احسن من المعجون. كان يحكي وياي. طلعت شيماء وشافتني خزبتني وقفت يمه. شيماء حبيبي ماما تريد تروح ممكن توصلها البيت علي حسين عنده شغلة. راح يطلع ياخذها بدربه. لجين عافها وراح وهي التفت لي والشر طاير من عيونها. شيماء هالمرة تحذير مرة ثانية أشوه هاي الخلقة الحلوة. لجين والله عبالي
صدق مو معتمدة، بالبداية ما توقعتها خبيثة هيج. ثاني يوم داومت بس الحرق منفوخ، لقيتني ودق. خلصنا الفرصة سوا. بعدها كل وحدة راحت لشعبتها، انتهى الدوام ورجعت للبيت. بدت الأيام تمشي، واليوم السبعة مال شيماء. بنات أم حسين راحن لبيوتن، وأنا ونسرين أسبوع كامل واقفين على التك رجل من التعب. يا دوب أفتح كتابي وأقرأ شوية. اليوم السبعة وشيماء عازمة صديقاتها وأهلها. صرت أرتب وياها هي ونسرين، نحضر الكيك والعصاية. وصار بوقت الحفلة، كل ما أريد أبدل شيماء تلقفني بشغلة، تكلفني بشغلة جديدة. آخر شي نسرين قالت كافي روحي بدلي، الناس على جاية وانتي ما مبدلة. رحت سبحت بسرعة وطلعت، نشفت شعري شو سويت، لبست فستان الأسود القصير وحذاء الكعب أسود، رفعت شعري من الأطراف، خليته شوية مغطى بشفايف وكحلة. كملت طلعت، لقيت صديقة شيماء جايات، وهي تضحك وتسولف وياهن. ما شافتني سألنها منو هاي البنية. شيماء هاي بنت صديقة عمتي أم حسين، يتيمة وتجي تشتغل هنا تساعد عمتي ونسرين بأجرها. لجين أحس أروح أتمنى القاع تبلعني، شلون فشلتني ويا حكاياتها. دخلت نسرين شنو هالشغى شيماء؟ لا عيني لجونة، بنت أخت عمتي أم حسين من أربيل. لجين الغصة بالعوم قوة واقفة، بدت أحكي بس ما بدت أفشلها، لذلك سكتت. اجت شيماء تمشي باتجاهنا، ضايجة من كلام نسرين، رادت تعبر. وقفت قدامها نسرين ومدت ايدها تعدل الشعر. شيماء حكت، نسرين يحمد ربك سكتت هالمرة، ما فشلتك. وقلت لهن هاي زوجة علي الثانية، عيب تقولين عليها خدامة وهي صار لها اسبوع تذكر الخطابك. هاي بدال ما تشكريها تهينينها. لجين شيماء عيونها أصابت بقصتها بعد التهديد اللي جاها من نسرين، عافتنا وراحت بدون ما تحكي. نسرين لجين روحي اقري، هاي ما تستاهل واحد يتعب وياها. لجين عفتين رحت أريد أدخل الغرفة، بس الدمعة طرف عيني صارت بوجهي علي. من شافني علي انتظري من وياك؟ لجين جاوبته وأنا أفتح باب غرفتي، قلت له ما حد وياي تعبانة أريد أرتاح. بقى بمكانه يباوع لي. دخلت سديت الباب ورايا. مرت الأيام والأشهر وشيماء من الصبح للظهر بالدوام، ومن ترجع تلبس لبس حصر قدام حسين، وحسين يضوج من تصرفاتها، يعوف البيت ويطلع. علي صرنا ما نشوفه أبد، يجي تالي الليل والصبح يطلع من وقت للدوام، مرات يبات يومين وما يرجع للبيت. آخر شي حسين مل من الوضع. حسين يما ترى ما يصير أجي للبيت تعبان أريد أرتاح، وست شيماء لبسها لا يرضى الله ولا عباده، ترى سوتها بدون ملح. وتالي انفجر بيها واحكي العلي على سوالفها. ام حسين والله يا يمه حتى انا مليت ما تسمع مني، بس الصار اليوم رجعت حاكيها. حسين من وياها بالبيت، نسرين ولجين شو ما يلبسن مثلها، عود لجين اصغر منها بهواي بس اعقل. لجين كنا قاعدين بالمطبخ ونحضر عشاء، نزلت شيماء من غرفتها لابسة تراك بس البودي قصير والبجامة حصر، بحيث ملابسها الداخلية بابزة. حسين عافنا وطلع، وعيونه بقصته. اجت وقفت يمنه تسأل من شنو مسوين عشاء. صار لها شهرين من تزوجت، وبعدها دوب تساعد نسرين بالمطبخ. مع العلم نسرين هم دوام وعدها أطفال وقايمة بواجبها، بس شيماء لا شغل ولا عمل. تجي من الدوام قبل تنام، تقعد المغرب قاعدة على الكرسي. أم حسين ما تحملت أكثر وحكت وياها. أم حسين عمه شيومة، أنا دائما أطلب منك شوية تنتبهين للبسك، لأن مو بس زلمتك بالبيت، حماك هم موجود. ودوم طالع من البيت يقول حتى مرت أخوي تأخذ راحتها، بس الزلمة راحته ببيته. لذلك أبعد عمتك أريدك تنتبهين أكثر، ولبسك هذا لبس رجلك بغرفتك مو يمنه. شيماء والله يا عمه لبسي هذا كنت أجيكم بي قبل الزواج وما كان عندكم اعتبار، مو هسه صرتوا تغثون منه. أم حسين زين أنا أحكي ويا علي يقبل على هذا اللبس. لجين من حكت هيجي أم حسين شيماء ظلت تبلعم وقالت صار عمة تدللين. عافتنا وراحت بعد ما نزلت حتى على العشاء. بعد كم يوم كان يوم جمعة، وشيماء راحت تبات يم أهلها من الباح. قاعدين نتغدى ودخلت علينا والضحكة تافسة حلقها. بعدها دخل علي بس كان شكله طبيعي. شيماء شنو ما حد يبارك لي؟ أم حسين خير إن شاء الله بالمبارك، بس على اليمين شيماء أنا حامل. لجين كنا ضلينا صافنين عليها ما أعرف ليش. بساعتها التفت على علي شفته يباوع لي، غمض عيونه بقهر ودنق. بعدها عافنا وطلع. باركنا لها كنا حتى أنا. بعدها
عفتهم. وبعد بدأت امتحانات السنة صبت يومية أروح أنا أمتحن وأرجع ألقى بس أم حسين ونسمين يطبخن لو ينظفن ونسمين إذا قبل تساعدهن وتغسل وياهن معون. من صارت حامل شالت إيدها من كل شي. أم حسين طقت روحها وطلبت منها تساعد نسرين لأن أنا عندي امتحانات. أم حسين عمه شيماء هلا الله انهنا ابن نسرين ترى هم خطية ما تلحق وكلنا حبلنا واشتغلنا وكل شي ما علينا وانا عمتج قدامج حتى للزرع كنت اطلع اشتغل وبطني الخشمي اذا الله كاتب العوام ما يموت من غسلة الماعون والكنس. شيماء عمه ايش عندك مقابلتنا متقابلة وياي ساعة لبسج وساعة اقوم اشتغلي وانتي تدرين عندي دوام وحامل واتنسى مو يمك رجعين لو قدرة امي قدرت على ابوي. ام حسين عمه حكيت وياك انا غيرتك تشيلين نوبة حالك حال موت حماك ترى احنا عيالك مو اهلك وواجبك هذا. رجعين عافتنا وراحت وهي تدمدم. نسرين ابد ما حكت بعدها صرنا يوميا بالليل نسمع حس عياط من غرفتهم وام حسين تقول مرة ورجال بينهم ما لنا دخل بيهم لذلك ما حد يتدخل بمشاكلهم. انتهت الامتحانات بس احس نفسي بكل الدروس درجاتي ضعيفة لان نسرين ما تلحق تغريني مثل قبل. شيماء مر على حملها شهرين انتهت العطلة ورجعت للدوام. بدلت الصبح كالعادة وردت أطلع للمدرسة أكيد أول خط على جاي. طلعت لقيت شيماء مبدلة وكاشخة تريد تروح دوامها مشيت قدامي وأنا وراها. احنا نطلع من باب المطبخ على الحديقة بعدها الطعمة. باب المطبخ بيه درجات 4 ننزل منهن لين البناء عالي. شيماء سبقتني بخطوة ما حسيت غير عثرت ووقعت من الدرج قدامي ركضت. ردت أساعدها ما حسيت غير دفعت إيدي وعاطت بوجهي. شيماء وقف عني حقيبة تذبيلي رجلك وتردين الطرحيني. رجعي فتحت عيوني على وسحن من كلامها وعلى صوتها طلعت أم حسين وعلي يركضون.